دقيقة دقيقة، زيد فوق يسار، فوق. هذا. اه. هذا. دقيقة، شوف تليفون. السلام عليكم. صلوح، شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ اقول لك، وين انت؟ ببيت يوسف، والله يوسف كلش مريض. ايش بيه مريض؟ افتح speaker، خل اسلم عليه. يوسف حبيبي، الحمد لله على السلامة. يا حمود، انت وين؟ عبالنا نطلع ويا بنات، لان هسه صاحبتي جاية ومتواعد وياها، راح تجيب صديقاتها. شنو؟ يا معود، بنات بنات، طب نطالع ويا صاحبتي وراح تجيب بنات وياها، عبالي يجي يوسف والولد. ها صالح، دير بالك علي. اي، دير بالك علي، هسه شوي واجي. امشي، تاكسي تاكسي تاكسي.